السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي بقيتي ولاباس عليكم؟ كي دايرين؟ كي بقيتو مع هاد الصهد؟ والله يعطينا ويعطيكم ساعة الخير. اليوم غنبداو كلامنا بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وسلم. توحشتكم، شحال هادي ما اللي قال هذا ما تلاقيت معكم، ما صوبت معكم حتى وصفه، لانني ما كنت مسافره. راكم عارفين الصيف اللي قال هذا شي ماشي وشي ماجي، وراك عارفين الصيف كله ضياف ومسافرات وسير لهنا واجي لهنا. واليوم قلت نرجع معكم، كنت عواله في هذا الصيف ندير معكم بزاف ديال الوصفات، ساعة ما كتبش. اليوم رجعت لكم، رجعت للدار ورجعت لكم. غادي نصوب معكم glace. فايت اللي درت معكم ال glace في القناه. هنا غنديرو بالخوخ، وخديت عصير تا هو ديال الخوخ اللي عندكم، ديال ال mangue، ديال الخوخ، ديال المشماش. المهم هادشي ديال ال dessert ديال هاد الوقت. قلت ما موالفه كنديرو معكم بالحليب والجبن وهذا، دابا غندير هكا العصير. وهنايا عندي 100 غرام ديال crème chantilly، راني خديت غير المحلوله، راه زوينة هي، نفس الشكل، كتعطي نفس الكميه. هنا 100 غرام خديت هذا ديال العصيري. هنا خديت 4 ديال الشهديات، هذه الشهديه بحال بحال هي الخوخ، هي الشهديه بحال بحال، قطعتهم غير طريفات. انا باغية داك الطريفات يبقاو ملي ناخذ ال glace يكونوا طريفات ديال ال dessert فيه. دابا غادي نخوي هاد، خصهم يكونوا باردين، هاد راهم كانوا عندي في الفريكو. فوات الحليب غادي ديروا هكذا. هذا عصيري نتوما راه جامد تبارك الله. وغادي نطلعو ونزيد معاه المذاق ديال، نزيد مع داك الشهديه. تبارك الله جامد. باش يهبط، باش اللي بغيتيو يطلع لكم خصو يكون بارد بزاف مزيان باش يطلع لكم. دابا انا ما عنديش ال prise، انا غادي نمشي نبدا نطلعو ليها وغنجي نكمل معكم ان شاء الله. وانا ملي طلعت la mousse ديالي انا رجعت معكم. ما تخليوهاش تطلع بزاف، تخليوش تدير داك الرويس ديال المناقر ديال النسر. انا دابا غادي نزيد الشهديه اللي عندي، وانتم اللي عندكم ديروه. انا عندي الشهديه، غندير الشهديه، بسم الله، وغادي نخلطها مزيان تخلط مزيان، تميلونجا مع la mousse اللي صورت. دابا غادي نديرها في ال moule اللي عندكم. انا عندي غير داك، مازال ما خديتش هذوك les moules ديال السيليكون اللي كيديروهم فيهم. انا غادي ندير غير moule عادي. غندير غير هذا ال moule هذا ديال داك ال moule العجيب، غنديرها فيه وغادي نخويه وغادي نديرو ان شاء الله في الفريكو. ال moule اللي عندكم ديروا فيه الانسان باش يبرد في هذا الصيف. تبارك الله هو عطاتني هاد الكمية كلها تبارك الله وصل على النبي. دابا غادي نديرو على الاقل 6 ديال الساعات، وإلا كنتي درتيه بحال دابا هكا مور العصر ولا هكذا مع المغرب، خليوه يبات حتى لغدا وعاد نديموليوه من ال moule ديالو ونشاركو معكم. ممكن غادي نحطو لوليداتي ان شاء الله. دابا هكذا ان شاء الله غادي نمشي نديرو في الفريكو. قلت لكم على الاقل 6 ساعات، حتى نرجع معكم حتى ان شاء الله يدوز داك 6 ساعات ولا اكثر ونجبدو معكم تشوفوا. ملي نحطو للدراري غتشوفوا ان شاء الله. وانا رجعت معكم من بعد ما خرجت la glace ديالي من الفريكو. دابا غادي نديموليه من ال moule وداك الساعة نشاركو معكم ان شاء الله. انا رجعت لكم بعد ما زولته من ال moule ديالو، ها هو راه كيجي غزال. هو خليوه وقت كثير زعما واخا يبات الليلة كلها، انا حيت الدراري باغيين ياكلوه ما خلاوش يبات، راه كيجي غزال. وإلا بغيتو يصدق لكم اكثر واكثر واكثر، هي انا نسيت papier film ما درتوش، كانت سالالي فجيت نديموليه تعطل، لان ال papier film دغيا كيزول منه. وهذا هو ال glace ديالنا، كنتمنى يعجبكم ويروقكم. وانتم انا زوقته بشوية ديال الشهديه، نتوما باش ما بغيتو تزوقوا الشكلاط، الكوز، ال noix مهرمش، المهم كل واحد باش كيهضر. دابا غنقطع طريف. راه جا غزال. لان ال moule كبير شويه، من الاحسن ديروه في شي moule يكون صغير باش يجي تبارك الله يجي عالي. نتوما راه فن، القوام ديالو غزال. هو انا ال moule ديالي كبير، نتوما ديروه في شي moule يكون صغير. هانتوما راه غزال، glace كيحمق. كنتمنى يعجبكم ويروقكم هاد ال glace اللي درت هاد النهار. غير هو خصو يكون moule صغير باش يجي مجموع. انا ال moule اللي كان عندي كبير، والوقت خصو حتى الوقت يبات ليلة كاملة في الفريغو. انا الولاد ما خلاونيش. كنتمنى يعجبكم ويروقكم، وراه كيجي بالشهديه فن. وكنتمنىكم تدعموني ب les likes وب abonner وتبارطاجيو مع العائله، وتكتبوا لي شي commentaire يكون زوين في حالكم. والى وصفه اخرى ان شاء الله.